السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي بغيت نشير فيه لواحد المساله اللي هي مهمه. وهذه واحد الصديق ديالي هو اللي قال لي ودي هذه القضيه راني ما فهمتهاش، داكشي علاش صايبت هذا الفيديو هذا باش نصيفطوا ليه ونيت باش تعمم الفائده ديالو، يعني الدراري كاع اللي ما فاهمينش هذه القضيه هذه. المهم كيف ما كنت شرحت لكم ان لي كويفيسيون تيرمو الاستيك مثلا ديال ان غاز بارفي، يعني وريتكم الطريقه كيفاش غادي نجبد يعني شنو كيساويو. راه كنا ديجا جبدناهم في الفيديوهات اللي قبل، لقينا باللي مثلا الفا بالنسبه لان غاز بارفي قلنا باللي ان الفا ايكالا 1 سور تي، كذلك بيتا حتى هي ايكالا 1 سور تي صافي، و اكسي دو تي ايكال 1 سور ولا ما كان 1 سور بي صافي. المهم دابا بالنسبه لهاد الغاز هذا اللي عنده هاد ليكواسيون هادي، يعني بغيت لي كويفيسيون تيرمو الاستيك ديال غاز دو فان در وولز، اللي ليكواسيون ديتا ديالو ها هي هاد العجبه هذا اللي قدامنا، وراه ما عجب ما والو، راه ساهله. هنايا الا كنتو عقلتو عندنا بوغ ان غاز بارفي عندنا بي في ايكالا ار ان تي، هادي سهله باش نجبدو الفا يعني ديريكت، يعني كنقدر نجبد في اون فونكسيون تي ار بكل سهوله و بي اون فونكسيون تي في بكل سهوله. اما هنايا لا، هنايا مثلا الا شفتو في عندي هنا الفي كاري، عندي هنا الفي، يعني ما نقدرش نجبد في اون فونكسيون د الاخرين، يعني كتبقى لي واحد الفي معنكشاني، يعني راه ملي غادي تجي تخدمها بهاد الطريقه كاينه شي تعنكيشه ماشي هي هذيك. هنا كنعتمدوا واحد الطريقه واحده اخرى هي اللي غادي نوريها لكم. المهم بالنسبه لهذا مثلا بغيت الالفا، عندنا الالفا عندنا عارفينها ان الفا راه كتساوي لنا، وحفظوها خص ضروري تعقلوا عليها، ان الفا راه هي 1 سور في فوا دي دو في سور دي دو تي ا بي كونستانت، ياك؟ يعني هاد الكويفيسيون يعني هكا كيتكتب، كنمشي كندير دي دو في على دي دو تي ا بي كونستانت، وكنلقى لو تيرم ديال الفا بالنسبه للغاز بارفي اللي هو 1 سور تي صافي. كيفاش درنا لها؟ قلنا جبدنا الفي اون فونكسيون تي ان تي بي، يعني ار ان تي سور بي. المهم دابا درنا دي دو في سور دي دو تي ا بي كونستانت، اذا عندنا اللي كتساوي لنا، عندنا هادشي كامل هنا كونستانت وعندنا تي، يعني بحال عندنا ا فوا تي، اذا كتساوي لنا هي ا اللي هي ان ار ان سور بي. كنوليو لهنايا كنبلاصيو دي دو في على دي دو تي بلو تيرم ديالها، وتبقى تخرج لنا لتحت هنا ار ان على بي في. ومني غادي نوليو نعوضو البي في عارفينها كتساوي لنا ار ان تي، غادي نعوضها بار ان تي تمشي لي الار ان مع الار ان اللي الفوق يتبقى لي 1 سور تي، واني لقيت الالفا. اذا يعني هذه هي الطريقه يعني السهله بالنسبه للغاز بارفي. بالنسبه لهذه ما غاديش تخدم لنا هذه القضيه، اذا كنعتمدوا على واحد الطريقه واحده اخرى اللي كنستعملوا فيها الديفيرونسيال صافي. يعني كيفاش غادي نديروا نجبدوا الالفا وبيتا بالنسبه لهداك ليكواسيون اللي عندنا المعنكشه اللي ما نقدروش نخدموا بهذه الطريقه ديال ان غاز بارفي. تما ساهله بزاف حتى هي. حنا شنو عارفين انه الا كانت مثلا نحطوا ان واحد الفونكسيون اف غون اف مثلا اون دو فاريابل اللي هما نيت نديروا البي والفي نيت، ياك؟ عندنا الديفيرونسيال ديال هاد ليكواسيون شنو هو؟ راه هو اف دي دو اف لي بي في، ياك؟ اللي كيساوي لنا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دي دو اف، ياك؟ على دي بي، يعني كنشتق هاد الاف كامله بارابور ا بي، وكندير في كونستانت وكنضرب في دي دو بي، وكنولي عاوتاني كنزيد كندير الاشتقاق بارابور ا في وكنخلي بي كونستانت. اذا ها هي دي دو اف عاوتاني على دي دو بي دي دو في ا بي كونستانت فوا دي دو في. مزيان هكاك. اذا دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو دي دو اف على دي دو بي ا في كونستانت. غادي نعتبروا حنايا الاف راه هي هاد الاف، هادي الاف راه هي ان ار تي، بما ان عندي الان او ار ان ار راهم كونستانت، ياك؟ يعني شكون اللي كيتفاريا؟ تي و داك لو تيرم ديالها.
اذا عندنا دابا دي دو اف شنو غادي نحط بلاصتها؟ غادي نحط بلاصتها دي دو ان ار تي. بما ان هادو كونستونت غادي نخرجوا على برا، يعني غادي تعطيني ان ار فوا دي دو تي. شنو غادي تساوي لنا الاف؟ شنو قلنا شنو هي دي دو. نخرج ان ار تي، نخرج ان ار وغادي ندير دي دو تي صافي، ولا نخليوها ان ار تي على دي دو بي. شنو افي كونستانت دي دو بي الاولى بلوس شنو عاد بلوس شنو بلوس دي دو ان ار تي على دي دو في ا بي كونستانت دي دو ان ار تي على دي دو في ا بي كونستانت دي دو في صافي. مزيان. اذا دابا غادي نجي لهادي وغادي ندير دي دو ان ار تي، دي دو ان ار تي على دي دو بي افي كونستانت. اذا قبل ما غادي ندير هذا الاشتقاق شنو غادي ندير باش نسهل عليا المسائل؟ غادي ندير النشر ديال هذا الشيء كامل صافي. اذا غادي ننشر هذا الشيء كامل بي فوا في بي في بي فوا ان بي تعطينا ان بي ان بي بي بلوس هنايا الفي تختزل مع الفي هنايا تعطيني ان كاري ا سور في موان الان في الان تعطينا الان كاري الان أس 3 ان أس 3 ا بي على في كاري. هذه هي ان ار تي. دابا بغيت الاشتقاق ديال ان ار تي بارابور ا بي، يعني غادي نرومبلاسيها بهذا الشيء اللي هنايا صافي. اذا كتساوي لنا دي سور دي دو بي ديال شنو؟ ديال بي في ناقص ان بي بي بلوس ان كاري ا سور في موان n à la puissance 3 AB sur V carré. هادشي كامل غادي ندير له لا ديريفي بحيث انني فين ما كانت شي فالي نعتبرها كونستانت صافي. اذا شنو غادي تساوي لنا الاشتقاق ديال بي في؟ عندي في كونستانت والمشتقه ديال بي في راه هي في، ها هي اللي تهنينا منها. المشتقه ديال هادي راه هي ان بي، على حقاش الان والبي راه حتى هما كونستانت ومضروبين في البي. الوغ راه الاشتقاق ديال هادي كامله راه هي في موان ام بي. علاش؟ حيت عندي هادي كونستانت هادي كونستانت، اذا الاشتقاق ديالي كونستانت راه ايكال زيرو، الوغ غادي يبقى لي هذا. اذا مزيان. هاني لقيت دابا دي دو ان ار تي سور دي دو بي افي كونستانت صافي. اذا راه هادشي خصو الكتابه بزاف. غادي نحاول نمسح شي عجب كحل. اذا غادي نولي لهنايا ياك، غادي نولي لهنا وغادي نمسح هادشي باش غادي نعوضو بديك لا فالور اللي لقيت صافي. اذا شنو لقينا؟ ديك المشتقه لقينا هي في موان ام بي، ها هي في موان ان بي. غادي نسد القوس وغادي نجيب هاد الدي بي لهنايا صافي وغادي نمسحها من اليات. اذا راه غير حيت ما عنديش ليسباس فين نكتب داكشي علاش راه حنا داير هاد الزائد غادي نخليوها نقربوها لهنايا. اذا كنتمنىكم انكم تكونوا فهمتوا دابا شنو راه حنا نديرو. ها هي البلوس هنايا ها هي. اذا غادي نمسح هادشي وعاوتاني غادي ندير الاشتقاق بحيث انني غادي نعتبر البي هي اللي كونستانت عاوتاني في هذه الحاله. اذا غادي نمسح هاد العلامه ديال الاشتقاق هذا. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير دي دو ان ار تي سور دي دو في ا بي كونستانت اللي غادي تساوي لنا شنو؟ دي سور دي دو في. غادي ندير القوس هنايا وغادي نرومبلاسي عاوتاني بهذاك العجب اللي هو بي في موان ان بي بي بلوس ان كاري ا سور في موان n puissance 3 a b
سور في كاري. او هنايا غادي نعتبرو البي اللي كونستونت هاد الساعه صافي. اذا ملي غادي نبغي ندير هاد لا ديريفي هادي غادي ندير لا ديريفي هادي. اذا عندي لا ديريفي ديال بي في، عندي بي كونستونت وعندي هنا الفي، يعني البي مضروبه في في الاشتقاق غادي يعطينا البي. ها هي عندي لا ديريفي ديال ام بي بي، ما عندي هادشي كامل كونستونت، ان كونستونت، بي كونستونت، بي كونستونت، الوغ كلشي راه كونستونت، لا ديريفي ديالو ايكال زيرو. اذا غادي تبقى لنا دابا لا ديريفي ديال ان كاري ا على في. هنايا شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا واحد الموان، ها هو موان موان ان كاري ان كاري ا على في او كاري. راكم عارفين علاش؟ حيت اشتقاق عادي بحال كتشتق ا على اكس بلوس هنايا غادي تكون بلوس هاد جوج ان أس 3 ا بي على في أس 3 ياك. واش نشرح لكم؟ حسبت غادي تجاوبوني شكون شرح. المهم هانتوما عندنا ان كاري ا على في واش تا كتساوي علينا، راه هي ملي كنبغي ندير واحد الاشتقاق ديال واحد العدد اللي هو كونستونت على واحد الفي اللي هو فاريابل، ها هو البريم ديالو شنو كيساوي لنا؟ هو البريم ديال هادشي اللي هنايا ياك، ها هو ان او كاري ا بريم مضروبه في في ياك بلا بريم ناقص كنولي هذاك الاول ما نديرلوش البريم وغادي ندير الفي ندير ليها البريم على هاد التحتاني او كاري في او كاري. دابا عندنا هذا كونستونت لا ديريفي ديالو ايكال زيرو. اذا شنو بقى لنا؟ الفي بريم المشتقه ديالها راه هي هادشي اللي نهايات، يعني هادي تبقى لينا هي ناقص ان كاري ا على في كاري اللي هي حطينا هنا لا ميم شوز بالنسبه لديك الفي على بويسونس 3. المهم غادي نمسح هادشي وغادي نكتب هاد العلم هنايا دوفون في دوفون دي دو في. اذا غادي نمسح هادي عاوتاني وغادي نعوضها بداك الشيء اللي حسبنا. اذا ها هي بي موان. اذا كنتمنى انكم تكونوا كتشوفوا هذا الشيء حيت راني مصغر الكتابه ما عندي ما ندير. ا على في او كاري بلس جوج ان أس 3 ا بي على في أس 3. اذا غادي نمسح دابا هذا الشيء كامل، غادي نمسحوا يعني كيفاش درنا حتى جبدنا دوك لي ديريفي. اذا دابا غادي نمشيو نجبدو لي كويفيسيون ديالنا بكل سهوله. غادي نمسح هادي اسمعوا بقى عندي ما ندير بها. اذا غادي نحاول نكتب هادي نيت باينه ان ار دي دو تي ايكال شنو؟ ايكال في موان ان بي دي بي plus P moins n carré A sur V carré plus juge n أس 3 AB على V puissance 3 كلشي في الدي د في. صافي نحيدها من الفوق غير باش نوضحو مزيان هادشي شنو بغينا نديرو باش تفهموا. اذا عندنا دابا بغينا مثلا نجبدوا الالفا. اذا الالفا عارفينها شنو كتساوي. الفا كتساوي لنا 1 سور في ياك متفقين فوا دي دو في على دي دو تي ا بي كونستانت.
اذا غادي نرجعوا لهذا الديفيرونسيال حنايات دي ا بي كونستانت ا بي ايغال كونستانت. الا كانت بي كونستانت دي دو بي شنو غادي تساوي لنا؟ دي دو بي غادي تساوي لنا صفر. متفقين ولا ما متفقينش؟ متفقين. اذا هنايا بلاصه دي دو بي غادي نحطو صفر. صفر مضروبه في اي علم راه غادي يبقى هو صفر، يعني غادي تولي لي هاد الديفيرونسيال غادي يولي لي ان ار دي دو تي ايغال واشنو؟ ايغال بي موان n carré a sur v carré plus juge n à la puissance 3a b divisé par v puissance 3 fois d de v. متفقين؟ انايا شنو عندي هنا؟ عندي دي دو في سور دي دو تي، يعني هنايا هاد دي دو تي غادي نديها لهاد الجهات ياك، وهاد الشي غادي نجيبو لهنايا. هنا غادي تولي لي دي دو في على دي دو بي دي دو تي عفوا كتساوي لنا، يعني هادي ديتها لهنايا درت دي دو في على كدا، يعني هادي تساوي لنا الان ار ياك. عندي هنا الان ار على هادشي اللي هنايا على بي موان ان كاري ا سور في كاري بلوس جوج ان بويسونس 3 ا بي على في بويسونس 3 ياك. صافي شوف ا بي كونستانت، الا كانت عندنا ا بي كونستانت ا بي ايغال كونستانت ياك، يعني عارفين بلي بي كونستانت، يعني هادشي هذا راه غادي يساوي لنا 1 سور في دي دو في سور دي دو تي. صافي انا عندي دي دو في سور دي دو تي هي واشنو كتساوي، يعني غادي نعوضها انايا، يعني الا عوضنا غادي تولي لي الالفا كتساوي لنا صافي ان ار على هنايا عندي 1 سور في، هنا غادي نضرب هادشي اللي لتحت هنا نضربو في الفي، هنا تعطينا بي في هنايا ناقص واحد الفي تختزل معنا مع هاد الفي كاري، هنا تعطينا ناقص ان كاري ا على في بلوس جوج ان كاري ا بي على في كاري. صافي وهذه هي الالفا جبدناها بهذه الطريقه. اذا راكم تشوفوا الفيديو راه طاي طوال وصل ل 17 دقيقه. مهم يعني غادي تكملوا نتوما بنفس الطريقه، غادي تجبدوا بيتا ياك، غادي تجبدوا لنا بيتا وغادي تجبدوا اكس دو تي وغادي تجبدوا لنا ديك الابسيلون حتى هي. صافي اذا هاد القضيه ديال سميتو ديال لي كوفيسيون ثيرمويلاستيك راه ضروري خصكم تعرفوا لي فورميل ديالهم. نعاودوا لهم هنايا، يعني تعرفوا الالفا بلي الالفا راه هي هذه اللي راه حنا كتبنا هنايا، وبلي البيتا راه هي 1 سور بي دي دو بي سور دي دو تي افي كونستانت ياكم. وعندنا الكسي دو تي راه كتساوي لنا ناقص 1 سور في ياك فوا دي دو في سور هنايا في هاد اللقطه هادي دي دو بي ماشي دي دو تي، هنا كنعتبرو تي كونستانت، يعني هذا بالنسبه للكسميتو ليزوتيرم. وعندنا الابسيلون، المهم نخربق هذا الشيء هذا، عندنا الابسيلون راه الابسيلون كتبوا هنا 3 وعندنا ابسيلون ايغال راه هو موان 1 سور بي في دي دو بي على دي دو في ا تي كونستانت. المهم هنايا غادي نحبسوا الفيديو، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، والى اللقاء. وما تنساوش تابوناو في لاشين وبركوا على لايك، راني نسيت كاع ما قلتها.